باني حبيبك جاي هلأ عايش على الذكرى تبعك ورح يموت بلاكي، وطول هالخمس سنين اللي مضوا كنت ناطرك فيهن وأنا ما حبيت أي حدا غيرك، ولساني ما نطق باسم تاني غير اسمك، وأنا ما بفكر بأي حدا تاني غير أنتي، واليوم بالتحديد أنتي كنتي قدامي، وأنا بعرف أنك رح ترجعي، وقلبي كان عم يقلي أنك موجودة، واليوم قلبي أثبت للكل أنه كانوا غلطانين. أنتي رجعتي باني، رجعتي. سيد جاي أنا هلأ رجعت لكم، أنا رجعت لحتى أقضي حياتي معك. أنت معك حق يا باني، هلأ قصتي اكتملت وحياتي رح تكتمل كمان. لازم قلك إنه حياتي كانت ناقصة كتير بدونك لمبارح، واليوم أنا فرحان كتير، وهلأ ما رح خليك تبعدي، بدي إياك تضلي، وهاللحظة اليوم إجت وأنا عرفان إنها رح تجي وإنتي رح ترجعي لعندي، وباللحظة اللي إنتي بترجعي فيها لعندي أنا رح أنسى كل شي صار وأمحي من حياتي، وكمان رح نبدأ حياتنا من جديد ورح نكمل هالحياة بكل بساطة أنا وإنتي وولادنا كمان. أنا اليوم مبسوط كتير وفرحان باني. أستاذ الله يوفقك ساعدني، هلأ أنا بدعيلك والله بيستجيب لي. نعم أنت شو قلت؟ الله بيستجيب لدعواتك؟ إيه؟ طيب هلأ أنت بتدعي لي؟ إيه؟ ليك اسمعني، خود هي هلأ ورح أعطيك كل شي معي كمان، وهي خود كمان المصاري، خد الجزدان كله، ولا قلك هي التليفون. اسمعني انا رح اعطيك كل شيء، بس بدي منك تدعي لي لاني لقيت البنت اللي بحبها بعد ما ضيعتها، لهيك بترجاكم كلكم تدعوا لي لحتى ترجع لي. الله يخليك. ولسه في معي مفاتيح السياره، سيارتي برا، وهلا فيكم تتقاسموا كل شيء معكم، بس يا ريت كلكم تدعوا لي مشان ارجع لاقيها لمرتي رجاء. الله يعوضك باحسن يا استاذ. الله يرد لك مرتك ويجمعك بمرتك عن قريب. الله يعوضك باحسن يا استاذ. الله يعوضك باحسن. الله يوفقك.